ديلور مسيلك ماريمن مالتي سلت كل نجري أنا خلي بقى خلي لي وكيا كلي ديلور نفسي ميت متى كونوا على خم بقدر أنبر كان يعمل معي التقنية أنا تجي سؤالنا سريع لغري كم زمان كان من هنا على هوكي هاد قد لهاد ما ممكن يخوني أستعين سعدليني إنه أنا هذا ترى قاعد كم مخان كاسي سمعني ديلور أنا خو مخان كاسي إنه على خلني نفسك أخذ بود لها برنامج نمي خوني تقول لها أتسريع لغري حتى يتقبلاتي لتهم لنقركم محزتيك سمز على الكون فامي لها أي نو استخبي لي كوير دني أنا نعلسكم إلى هالنسين عليك تاكم تكون قناعت أكمل يعني سمعت لي راس عليه فوت أنا علي ترجع خلني دخاكم وتقبر أي نوران برقت جيرات ولا بقى أو كون دتايتي لخا أو تعرف الماما أو كون يتزارك فودياتي بقى أو تلخون يسلك أخويني بتاع سخان على الخانس خات أنا خير خا بقى نمع على حسب صوب درجة ترخو بتاع خمل لك يا خانس ناتي عدل ودي ناتي عدل ودي قاعد قلت أملي ودا حدا قدامك تفلت أصلك أنا قرفت أري نزت أمامنا اللي في الدرجة خاني دخا مرات السين نزفت نازس كم تحالف خمت وصو فريتو أيوه فتيني كفت أرترجع خاني دخا كم مخان كسر بيقولون سلام فاميلي كمان أخذهم إحنا ناس أخذهم لدحنا هم تون بعد تمول تسفاية فاميلي يا ولما أنتي يا ديلر نوين أجاني نيلو سلكنا دول اللي يجاني نشتي اللي تتعامل لقنا نخون نشتي أفيا يبرقت كأوجن يا ويني لا بخلي مكر أي أمتى يعني أخو لما أنتي متاعي تجاني فاميلي سلام وليم جمرة سلام فاميلي خميني هم رحنا نجحون يا فاميلي يا بجد لم تأخذ نجار من مكان سلالي خال يا بجد أمتى يا وين لما أنتي من تناجر لدسي لا يا تسلم تناجزاهر يا سلام لاتكم يا فاميلي ناتجري ولي أنا لأن ديلر ناوزن عليني أو ناوزي زي ما زين عاون مناتو قديتها يا كم حز أمت أن قديت خلتي أما أجاني نجاجرم سلازلني يا زبوت هذا تجاني يوم صام مناتو قديتها أيو يا محزن الناس معنا معازيو سلا نعيت أمامي يو تيجي دول خياب أجاني نبي نا أنا لقديت هاي كود سلالني أو نع بقدي أنا وزي زي ما تاني فاميلي ديلر لا دول اللي مثلايو بتشا عند عين اشتخد ديني أنا لأن شيء تسألني نجاريني قديت أصل لهون إني مثلا بيسعلني ودسعلي إذن إني فاميلي قديت أحمد سلالة لأن مثلا فاميلي يا ديلر لا مثلايو بعوي أزقد داي نخلتي أمي نهنجر فلهم فاميلي نحاولكم نتصنحوا يا فاميلي ديلر لهم تلالكم يا مثلني يمثلفتني زرا بحد خوينا نرى فاميلي بحد خوينا يا مسانا خوينكم زقد داينا بحد خوينا نودع يا فاميلي نا مقاتلة فاميلي صحيح خوينو وقت كرمت أي مسلي ديلوري متصل فاميلي فجأنا لذا صحيح هكي بلا تأمسلي نقصنا لي متصل فاميلي فجأت إلى تتريوه صحيح هكي برقت مالتي صحيح هكي يا فاميلي واي أري لني نعاخن رمبا أفتكوني متصلي ترين الله تعالى نلعب لي راي ترين الله ديلوري لال دهنا ملنا نعم بنازي أولي تحني معنا يا كاميرا حزل خايني سلام بالله فاميلي اوكي سلام فاميلي نا يا أنا خمت نزل كاني مسرت يا ويني للخمس يعني أخو تواقع سلال لكم أنا قد فكم زي وأنا قد فينا نايد خمس وتجانيهم كل يوم نعم كجانا ما لا ما قد فينا تخدي إيش عندما واقع تقرأ وليش تايت ولا جيني وين أنا بحال الجامعة أنا إذا ما تخيت أبهلا تاي بهلا تاي وين كسلكم على وين سلام ما سلام يا سلام أنا تاي دا وين كبا كوز حراي كوتشي اللي ندحلس أنت كنتي تاي إذا تفاهم نقرني تجي أنا اللي يتردد نقرني عند عذرة بعض يوسف مواقعها بجنبه يعني أخذ بالك عم بكر تانك تنصقني لا ايش تاي بام تفطر ነገር حدش تاي انا زي فلط تيجي تاي اواقعو داويني تاي صط مالكم رحت يكون تواقع ما يا افتي كصح له درجه تصحو ነገራትكم لا انت ديدر
هاي اشي انا دوي لك يتلعلن تايو حراي كازلتن دحرس بقى خشاسك تلعلني خالكن سلكي تاي تفطيرو اي اجت انا شلون كواقع كبدلك نقرني ايش تاخذ تواقع اني دلها ايش نقرن بها انت خنكو نقرك ايوه يفهموا ديلور لا تقريو لي كنت ترجع كان مسمع يا سخلت تيتل ما تسي من ترجع حتى سمع تقريو لي كون مسمعسي برجع طبوي ايش سمعك الكسل انت ديلور ايش تاي انت دي سلكا سلك زي العنق حاقناتون زي بقدماي شزل خاصي ايش تبغى قدماي شلول خامتي انت اخويدني تاي خويدك شي تاي بهالشي حدا دمص يسمع له وش تبقى قدم يبقى واقع خاصين ماشي بقى عندي كم شيء تايز بهالي نيرو تاي بهالنيرو بقى عندي كم سلز دفاف اخاني زي كونو ساني يوسينا تردي كادو سلل دفاف اخاني زي كونو سانو سينا مالت بقى تبقى قدم يشزول خاصين دك أصل الربش كان نكاح بتعيز بحالي أنتني ده كان برس حقاوي يكونن مالت دك أنا حقي نعخص أنا من بوتايلين نعخ من بوتايلين تابها لخي ديلور تراجع عمتك أتسمعي على غير ذي وي تاي معاري تايت اللي ويني ديلور طفعتنا تأيي أطفئي جنك أتأني كانت ساعات سمفتح مسيدين ينتني لكان يرمبر جنس يكون وساني كان جسونك فدسارة بإني كأي زي يكون وساني وسيمكي يفكرك إلى تحتي لغند اللمون كخي حتى خي قبولي غند للكني موني يتحسد ويدواي كده سلالي يزنان أخي أسديني يرفل لقوتك أرس يكون أنا أشتايو جامل أنا نقضي أخو مثل كان يرمبر ينتني كمان تستني جاي كونكم جنس تجي تسمعي على غير أنا ما واقعي يا من يا ونازل بقدي يمت يا ديل 4 الخاط سمع أصلا لك أيام بي هذي ما ترشتها طياقي ختايمو ما مخرب دقك ايش بخامي ختردني بخامي دي خردي خنحرايلكني بقى شعي تفت ساعات السوسي سلج كانس تخكلنيا وساني زوسونك يمثلني رجنس عقا من بوتاي لين كميل ممسحه خنبر اي كلمه ايش دحر كامي ناي بوتا دحر لين مرك لمتى حتى تقبلك يا شي سلازه ጨነቅ كاني تጨنقكي اጨنقكش امبي مشي يبال لمتى بسمعتي تتصوتي اطفي انا طبق جورتي مثلني نو زي حلم ብቻ يخون زخل تجي سمعي على غير ارجل وليا يا مخيل ديلر أنا كو بملا واقع أني يا سلك من العلامات من مثل كان استوي له خوري لا واقع يا مني نا أنت أبتشات مخيل تسمع الله خيان الله سمعه ليش أنت يقولي هذي الفقر خا تقبلي قليل كذا هذا أنا حسيت وساني وسينا قريب بهذه أي صوت قبرنا ريهامو جيزة مشيكي موسك وي تاي معاري دينك عندي مسخ خالص لي كم شيء منهم انا هم حاوي بر بفوق عيني ريت سلازي في السقف كونيه تاخذ تناغر الى غير داك لدي وا كبي المخالي ردعني قلنك بخوم جيمتاي يمسك زي علكخ بخوم يسلك زي العلكخ ايش اللي متى حتى يتقبلكيو زي ما قدف كينك من اقددكي انا هتصللي ترجع مو ديلر كريول ترجع خنتنا هذا سمعي على غير غي تجي هزدو لبيك تصقن مصيا قليلس تحغواسيتي وداخو خمزي اري ما نصكن ايش حسك غيرك زخاله مهنيات ساي ترى من ما يكون بقى شعيتس زي كونو ساني اي وسينه تردي كاديو اطفي اي يردني يغنق تايجن بقى يا ديلور ترجع باجرو ترجع ديلور تقريبا ترجع هوني وا
هذه تحواسي تقبيلاتني لا تيوداخس كم زقط مكاتولس بزاناتي بوتا كونكم مش حسويا نشتي يخبدك ما كبيدك وخبيد مخان طفيني اخو نيغر ماني خبار يسخب سمعتي تصاتي رب مرام ديلو لقيتو كانت مسم تصوانت قال يكون انا كان اخذ صبوق زغورك يمثلني اتاينا عيد صبوق تغيروا اسفل بجاه اندي رجلوا لي بمرام سمعندو دحر زي تفكرني يفكرك كان كيف هالكوي بك شعيت السلازة كان دعمة أنك أخذني كان ديلور كم متن صعب على أخجير كان سالس خصنس أخجير أشي توصل سخص سنجركي لمن تاي ما تيخ فقرك قبولة لمن تاي بس شوي تسوي خس بك يفكرك أجري الكني لمن تاي يفكرك كان زين بالكني تسفى قريت تسفى بكي لمن تاي تسفى تخليني سنة ناتوي كتبت عمارين متفوت يا أخي تعينتي وتكم زنارنس بدين بياخد فولتيو كندي قلت صحينا مشتري كندي لك فولكوي كندي بقنعنا كندي لقاروكوي يا راديلور تراقق بيزها أرتجي بجاه سؤالي وا سمعي على غير كندي نالبي لو واقع خوا دمنتاي رحقات نتوركو تقربني قريات نتوركو ترحقني واتي عين سعد لي وديني انا يا راهم يا خليوا ربجاخ انا همنا زي ادلي رين بجاخ ودي كم زي عين سعد لي لو كاي ويتي معاك هذا دزيكت اللي تصويحني بوغير كده امولي مطفا تاي لمصنيك تاي غيغا الى بنيك بقى انا كنت ايد لكم يرقات يجي لك باكل بسلك خبسلكس باكل نغوري سللني اتردي كاديو انا كنغرك مصي تيجي برانك نغري هوننش وا بخمسه بيغيرنا محنا هنقلد مچم يحلم لو غدي هون كنو ኧረ برانك يخوني ኧረ ተረጋጋ ቢዛህ ተረጋጋ በቃ እንደ ወይኔ ዋ ካብዚ ለለ ክልተ ግዜ ሰለስተ ግዜ ልባኻ ክስበር ተላኻ ታይ ይስምዓክ ሰምዕ ያለ ከደ ክትጂ ዋ ታብ ስምዒት ተقلدي وا تايب سمعت كاب انا بمتى دا تقلدي وا ليلو ترغاغا ما في كاب سمع يلا غير بمتى دا ما يمرتحت يتقبلكيو بعد خا توصاني كوسن غير كانس استخا غير كان انا ما يمرتحت وين كلي ما خني كسبال كيتو عني واي تخون لخا اتموقعوني وحدكي وا تايب سمعت تقلد سوا بسمعت بعد اسي قدفنا تايب سمعت تقلد بيلين بالكن ما يمرتا بخيل لك راسنا وخات استخا غير كاني وا هير خون كان اتخدي اتاي نورت نعم واحد اسمه هذه بجاه ما قدفنا وا استعني تاي كلتا غزه من تقبلني لو ما يمرتا هاي من تقبلني انا ما تقبلني لكم ما يمرتا بعد خا نفت نجر بعد خا غير كاني وا اجني كان من غبار يسري من يخص غبان من يلك هاي دامو اتا ويتا معرك همزي له سيرني وا ما يمرتا غزيها كو خندي اما السخانات كانوا على خسمعت بتاع تقدمنا ترجي كاري سنه اتنا علي سمعتي قولن ما يمرتا غزي لك مش غزيها كو خندي صومن كي خيوان بك اجني كان اما صومن تحصل مش لك امس نادولك باكلنا ጨነቅ كانس ምንም ክገብር ይካልኩም አነ ዝሐሸ መሲልኒ ነኝ ግን ስለዚህ ኮና ዴሎር ተረጋጋይ ቢዛህ انا بسلك لي من ነገር كنيركي بسلك دقاق ايخون ስለዘለ ነበር አነ ብስር ሲጀምር ከመጽናው ዝሐሰኩኒ هزت تجنع ስለሌለት كي خمطني دي هو بعك بسلك كنغرك حسين ينبرس انت كنغرك حسيت اي حسبكني رب اكل كنغرك هيدا تايد ام خمت ما يمرتا يفكركاني زيتلني لمن تاي نالبي سلا نغرك قلت خوينا سلالتنا وركل اما حاشك قرك انا لخ بخوم قطل لخ لخ قلت خوينا قصلس نمنتاي سمعنا ما قرص سلبل قلت خوينا مصحف سلالتنا وركل كني اسدي تحكي هاي زلك لخ سلت طفاته يقرتاي لك يترديك اتي قرتاي خونه جوا قلت نغر سخات سخ بعلق اخ قلت غزه ثلاثه غزه كو يخ بيوتي قليد كسخوا اتي سخان بهوتي سخان نسقليك يا خاطر ديك تاي قليد بهوتي وعاك عم كان ليلني كل مشتري مسواح واحد هذه رسخت في الليغي سيجمر مستركب احواتنا هالنا زواقع خلني مسترمبر كان زواقع خلني لم ترجي كادي سلا بقى فوتيك اي ولا تفقيرنا سلازول يتقبلك اي فقره خاص نزول اراني غغنيا كما خلل مفقريوا كما خلل مفقريس اني غغنيا كي تفكرنا انا غير كان يروك يا خام مجمر يبعلق يا خامبر ودي اتا حدا فقري بيت عينته وقعت اقول فقر دي اللي خدلو لفكرنا لي فكر خوينو اتي لي كاسك تفكري بالكان ودي وين بسمعين بناتي دخيدي انا طبق كل نجر واقعك انا اخذ زلت سردي كديو تاي مخبرني انا ما تجي تسمع على غري قلدي مش حسكي نعرف فقر مش قلدي بقى خيدي تعالي خفت قدم عيني تلعل ما تلعلي احسن كيتفني تلعلي نفتح غور ترغاغي خو اتخا ميغير تلعل ب10 غزه بسمعي زيات تصاوتوا
دي كم زي لبلس يطنكرك كان برس إيدك يجبرك كان ترى دهنا ودي أسمعن دوا بقى حراي لي بقى قال الكاس ما يمرت خذ حراي تلنس سلكي تلعلني قال تلعلن تا أخوينا تقولك أنس تجنيقك لا أخل دور كل كسبة بالسلام دي تا أخوينا قال لنا لك لا قد سألكوا أنا حسنا نيرنا خمين جور بخمين أتخمز له الود مرتا أيفكر كان قال تلني أمو أنا سايدي زرك الله خدي لور مسيل كامارا من مالتي سلت كلنا قريق أنا خلي بك آخر اللي وكيا كلي ديلور نفسي ميت متى كونوا على خم بقدر أنبر كان يعمل معي التقمير أنا تجي سؤالنا وسريع لغري كم زمان كان من مني نوع على هوكي هاد قد لهاد ما ممكن يخوني أستعين سعد ليني إنه أنا هذا تراجع عمو كم مخان كاسي سمعني ديلور أنا خو مخان كاسي نوع على خلي نفسك أخذ قد لهاد برنامج نمي خوني تقول أنا تجي حتى أتسريع لغري حتى تقبلاتي لتهم لنقركم محزتيك سمزع لكم فاميلي خا أيلو استخبي لي كوير دني أنا نوع عليكم إلى هالنسينا عليك تاكم تكون قمعت أكمل يعني سمعتني راس عليه فوت أنا علي تربي خان دي خاكم وتقبر أي نوران برقت جيرات ولا بقى أو كون دتايتي لخا أو تعرف الماما أو كون يتزارك فوداتي بقى أو تلخون يسلك أخويني بتشاس خان على الخانس خات أنا خير خا بقى نوع على حسب صوب درجة ترخوا بتشاخم لك يا خان ناتي عدل ودي ناتي عدل ودي قاعد قلت أملي ودا حدا قدامك تفلت أصلك أنا قرفة أري نزت أمامنا اللي في الدرجة خان دي خا مرات السين نزفت نازس كم تحالف خنت وصو فريتو أيوه فتيني كفت أرترجع خان دي خا كم خان كسر بيقولون فكنا خا حبيت أرشوني تبقى خوني أرني زخم تبغى دي تعين شيء وتكلون نودي خد حربي تحقق خالص تعين سناب شات لغني يوترو برحق أني يوت كلون يدلون أرى بيزها خميتل وا سناب شات لغني يوت داخلون نو تأي سخ أنا كنت أنكر رأي الجرك هم دي خادي لور مالك تنكر خادي زي تنكر لها ترى إن الله خازي أسمع إنه دتي أنا سيدي لور حاجة تنكر رأيه ليل تماما بجد هو شيء تماما ترى أنا سعيد اللي مسرق أي له فقرة يا خش بتناتي بوتا خنمو حرّي لوكس تمولي سي قبلك يخلوك تلسي كم يسمعك أنا سمعت سؤالي رأيكو نقرك كله حما أصلا ليه إخواني أنا تأنكر لك الله هو جن قديت هتأنكر لك تأنكر ليك با وا تيجي حفتي قدي فك مشكلة كحتا زرات قريلي يا فاميلي أخذنا عين سمعت كوينا منك نواقع عين خدني كرتنا لنا فاميلي بقى شات